وطبعا هي الرياضيات كما كيقولوا هي ام العلوم. واللي ما عرف ليهاش خصنا ليه يمشي يدير القانون ولا ليكونومي يعجبو. القانون حسن حيت الايكونومي حتى هي فيها شويه ديال الماط ومع شويه ديال الحساب، ماشي شي حاجه زعما ماشي بحال الفيزيك. غير كنضحك معكم. المهم عندك السؤال 3. calculer l'enthalpie standard de la réaction واحد réalisée à la température de 75 degrés Celsius. يحسب لونتالبي في التمبيراتور 75 درجة سلسيوس. سميتو هو دلتا اش تنضر 5. صافي عندك هنا واحد جوج 3 4 ودابا نحسبو 5 وبعد من نحسبو 6. إذا 75 درجة دوغري سيلسيوس. طبعا هما المعطيات. إذا وقفوا الفيديو حاولوا تجاوبوا وعاد تابعوا معي إن شاء الله. إذا السلام عليكم. دابا وصلنا للسؤال رقم 3. السؤال رقم 3 اللي قالوا لنا فيه نحسبوا لونتالبي ستاندار دو رياكسيون في تمبيراتور 75 درجة سلسيوس. إذا نحسبوا دلتا اش ستاندار رقم 5 اللي هي في 75 درجة سلسيوس. واخا عندنا في التمبيراتور اللي هي 298 كلفن ولا 25 درجة بلا ما نديرو الكلفن 25 ما محتاجينوش في هاد التمرين، ولكن نتوما عاد ديروه زعما غير احتياطيا. إذا 25 درجة عن التفاعل هو CH3 و H ليكيد زيد ليها واحد H2 غاز كيعطيونا CH4 غاز زائد H2O ليكيد. و دابا هادي في 25 درجة. دابا نزيدو درجة الحرارة. دابا هذا كيتبخر في 64 درجة سلسيوس. 64 كاينة بين 25 و 75. إذا هذا يوقف لينا في 64. إذا غيمشي تطلع الحرارة ديالو طلع حتى توصل 64 درجة سلسيوس. وتحول لينا غيبقى CH3 و H ليكيد ثم غتحول إلى غاز شارو لاطونت. وطبعا هذه مازال في 64 درجة سلسيوس، يعني من هنا لهنا مازال في 64. غتحول تطرا في نفس درجة الحرارة ثم غادي يطلع حتى يوصل ل 75 درجة سلسيوس. دابا هاد الاخرى توقع في 75 سلسيوس اللي هي CH3 و H غاز. إذا هذا هو ترانسفورماسيون ديال CH3 و H ليكيد توصل 75 درجة سلسيوس. بالنسبة ل H2 غيمشي بشكل مباشر وصل 75 درجة سلسيوس. عطينا H2 غاز، يعني طرا فيه حتى شي حاجة، وغيعطيونا CH4 حتى هو كذلك و H CH4 كذلك H2O وغيطرا ليهم والو هما. إذا CH4 غاز غير تبدل ليهم داك لونتالبي ستاندار دو فورماسيون. هنا H2O ليكيد. طبعا الماء ما غيتبدلش من ليكيد لغاز لأنه مازال في 75 حتى يوصل ل 100 درجة سلسيوس. إذا دابا نجيو لهاد الشيء، مثلا نبداو نسميو من هنا لهنا نسميوه دلتا اش ا. دلتا اش ا غير كترميز وصافي ا. من هنا لهنا نسميوه دلتا اش بي. من هنا لهنا نسميوه دلتا اش سي. من هنا لهنا نسميوه دلتا اش دي.
من هنا لهنا 13 13 او ومن هنا لهنا 13 اف. صافي. وهذا هو لو سيكل دو هيس اللي قلنا في السؤال. المهم هذا هو السيكل دو هيس، وغيبقى لنا غير نحدو المسار ديالو. مثلا واش غادي بحال هكا ولا بحال هكا. مثلا غادي بحال هكا. وطبعا قبل ما ننسى، هنا من هنا لهنا كاينه دلتا اش واحد من هنا لهنا كاينه دلتا اش 5. صافي. وهذه هي المطلوبه نحسبوها. اذا دابا نبداو نحسبو دلتا اش ا بي سي دي او او اف. يعني هاد التمارين طويله واحد شويه، ولكن عندكم غير تصبروا معايا. اذا ولا انا نصبر معكم وحده من الجوج. اذا عندنا اول حاجه هي دلتا اش ا. دلتا اش ا هي السي بي السي بي ديال، ولكن نديرو انتيغرال من 25 ل64 ديال السي بي ديال هذا اش 3 و اش، ولكن ليكيد سي اش 3 و اش ليكيد دي تي. وتمشيو للجدول تاخدو السي بي ديالها. ديك سي اش 3 و اش غاز، سي اش 3 و اش ليكيد 81.6 81.6 في 64 ناقص 25 اللي غتعطينا في 10 ناقص 3 باش نخدم انا بالكيلو جول. 10 ناقص 3 باش تحول لجول الكيلو جول اللي هي شي 3.18 كيلو جول. دابا دلتا اش بي، بالنسبه لدلتا اش بي راه معطيه لينا هي 35.4 كيلو جول. طبعا منتنساوش تأطرو هادشي باش تبقى الامور واضحه. ثم دابا دلتا اش سي، طبعا نفس الطريقه ديال دلتا اش ا، هي الانتيغرال من 64 75، ولكن السي بي ديال سي اش 3 غاز ماشي ليكيد. سي اش 3 و اش غاز دي تي ديال هذا هو سي اش 3 غاز 35.5 لا 53.5 في 10 ناقص 3 75 ناقص 64. إذا كالكيلاتريس نحسبوها هي 35 0.58 كيلو جول. ثم نقلبو الصفحة. دابا نمشيو لدلتا اش دي. دلتا دي هي ديال اش دو، كينتقل من 25 75 ديريكتومون بلا ما يتبدل فيه حتى حاجة. غاز سي بي داش لي 27.8 في 16 ناقص 3 نحولو بكيلو جول، ثم 75 ناقص 25 هي 50. المهم كنتيجة غيعطينا 1.39 كيلو جول. دي ثم يتبعو دلتا اش او
هي ديال CH4 غاز كيتحول لينا من درجة حرارة 25 حتى 75. السي بي ديالو هي ديال CH4 غاز. طومبيراتور ديتي. إذا من هنا لهنا السي بي ديالو هي 38، لا السي بي ديالو هي 35.3. فاش راس ناقص 3 باش تحول كيلو جول، 3 في 50 هي 75 ناقص 25. إذا تعطينا 1.76 كيلو جول. 1.76 كيلو جول. اوكي. ثم تبع دلتا اش اف هي الاخرى ديال اش دوزو كيعطي 25 75 بلا ما تبدل الفاز ديالو. السي بي ديالو هي السي بي ديال اش دوزو ليكيد في دي تي. السي بي ديال اش دوزو ليكيد هي 75.2. طبعا كلشي في الجدول، كنجيب حتى شي حاجه من راسي. بس بين 25 50. المهم هما تحسبها هي هادي ماشي تكتبها. سلا جوج 25 هي 3.76 كيلو جول. 3.76 كيلو جول. بين ديال الماء هي اللي اكبر بين هادو كاملين من اش دو سي اش 4. ودابا نرجع بكم للسيكل اللي درنا. دابا حسبنا ا بي و سي و دي و او اف. اذا دابا نوريكم كيفاش يخدم هادشي. دابا مسار الموجب درناه هو هذا. اذا هذا كاع هادو اللي غاديين بحال هكا، هذا زائد هذا زائد هذا زائد هذا زائد هذا صافي. يعني ا بي، يعني اول حاجه هي دلتا اش 5 زائد دلتا اش ا زائد دلتا اش بي زائد دلتا اش سي زائد دلتا اش دي يساوي، كدير تساوي. كنمشي للاخرين اللي غاديين عكس المنحى الموجب. كان هذا اللي كيساوي دلتا اش واحد زائد دلتا اش او زائد دلتا اش اف صافي. يعني هادو اللي هاد الجي كيساوي هادو اللي هاد الجي صافي. داكشي غنكتب دابا. إذا قلنا دابا دلتا اش 5 زائد دلتا اش ا زائد دلتا اش بي زائد دلتا اش سي زائد دلتا اش دي يساوي دلتا اش واحد زائد دلتا اش او زائد دلتا اش اف. إذا دلتا اش 5 شحال كيساوي؟ دلتا اش 5 هو هادو ناقص هادو، و دلتا اش واحد دلتا اش واحد زائد دلتا اش او زائد دلتا اش اف ناقص دلتا اش ا ناقص دلتا اش بي ناقص دلتا اش سي ناقص دلتا اش دي وصافي. دابا بقينا غنحطو القيم هنايا وهي تحسب. اذا بلا ما نحطهم راه حسبناهم يلا دابا نيت. اذا دلتا اش 5 هي ناقص 156.3 كيلو جول. شريت فيها انا إذن هي دلتا اش 5. إذا نتمنى تكونوا فهمتوا. وننتقل دابا السؤال الأخير رقم 4. إذا بعد ما حسبنا دابا السؤال رقم 3 ندوز السؤال رقم 4 اللي هو تقريبا بحال نيت.
وديك دلتا اش بي من جبتها هي ساش 64 درجة سيليسيوس، يعني 35 في 4. وعاوتاني ديال اش دوزو ليكيد تحول اش دوزو غاز، ها من غنجيبها دابا نقولها لك زعما تاني. وطبعا هادشي طويل شويه، معرفت علاش، المهم هذا هو ليكزام ديال الاتراباج. اذا نكملو ان شاء الله، وقفوا الفيديو، حاولوا ديروا لها نفس هادشي اللي درنا في 3، عاودوا ديروه في 4، ولكن ما تكونوش اغبياء تاني، ما تبداوش من 25، بداو من 75، ماشي تجي تبدا من 25، تبدا من 75 حتى ل 120 صافي. اذا يعني بدا من دلتا اش صدر 5، ما تبداش من دلتا اش صندار واحد، باش تلقى دلتا اش صندار 6 صافي. يلا وقف الفيديو، حاولوا تجاوبوا، عاد تابعوا معي ان شاء الله. اذا السلام عليكم، واخيرا غنساليو هذا الفيديو هذا الامتحان طويل. المهم نصحتو لنا الناس ديال الجديده وكاع المغرب، حيت هادشي راه ملخص شامل فيه كاع الترموديناميك فيه الترموشيمي، فيه كاع الترموشيمي، كاع الترموشيمي جامعينها في هاد الفرد. المهم دابا عندك تي 75، يعني ماشي حاجه قاصحه، غير طويل، داكشي اللي فيه ماشي صعيب. عندنا 75 درجة سيلسيوس، سي اش 3 اش غاز، سي اش 2 غاز، سي اش 4 غاز، و اش 2 ليكيد. هذا ليكيد بوحدو. إذن غدا غتحول لينا لغاز 120 درجة، غيولي غاز. إذا غيمشي حتى هو، غيمشي حتى يوصل لواحد درجة الحرارة غيبقى فيها ليكيد، وغينتقل لغاز، عاد غيمشي. هاد الدرجة هي 100 درجة سيلسيوس. عند 100 درجة سيلسيوس غيبقى ليكيد، وفي غضون هاد 100 درجة سيلسيوس غيتحول إلى غاز. دابا نعبر واحد دلتا اش، نعطينا واحد دلتا اش غتحول لنا إلى غاز. إذا عاد غيمشي ل 120 درجة سيلسيوس. إذا هاد الأخرى كاينة في 120 درجة سيلسيوس، اش 2 غاز، والباقي ما غيطرى ليهم والو، أصلا غازات. راه يهبط ديريكتومون. ندير له اسقاط هنايا، سي اش 4 غاز، والسهم ديالنا هنايا اش كاين هنا؟ كاين سي اش 3 و اش غاز زائد اش 2 غاز. نديرهم حتى هما الاسقاط صافي، ها هما. اذا دابا نبداو نسميو مثلا هنا دلتا اش. فين وقفنا اخر حصه؟ وقفنا في اف. نبداو بالجي، دلتا اش جي. هنا دلتا اش جي، هنا دلتا اش 7 جي، ا بي سي دي و اف جي اش اش، دلتا اش اي، ثم جي، ثم كا، ثم ال. تكون داك اللي كنقلبو عليها من هنا لهنا هي دلتا اش 6، وهنا غتكون هذيك اللي لقيناها قبيلات هي دلتا اش دلتا اش 5 صافي. وطبعا نفس الشيء غنبداو نحسبو دلتا اش جي و اش و اف و ال و جي و كا و ال. اذا نبداو بدلتا اش جي. دلتا اش جي كما قلنا قبل قليل هي ديال اش 2 ليكيد، ديال اش 2 ليكيد هي 75.2، فالتمبيراتور اللي هي من 75 ل 100 لحتى منها 75 هي نكتبوها هنا في 10 أس ناقص 3 في 100 ناقص 75، اللي هي
بلاتي نحسبوها اللي هي 81 قصيدة بطبيعة هي 1.88 كيلو جول. هذه هي دلتا اش، نعاود نكتبها هنا، دلتا اش جي هي 1.88 كيلو جول. طبعا دلتا اش دلتا اش معطية لينا هي 44 كيلو جول ديال التبخر ديال الماء. طبعا دلتا اش اي دلتا اش اي هي من الانتيغرال من سي بي من 100 حتى 120 اللي هي نكتبوها بشكل مباشر، راكم عارفين الطريقة دابا، هي 38.2. ف هذه هي السي بي ديال اش دوزو غاز فاصلة جوج في 10 ناقص 3 في 20 ولا في 120 ناقص 100. هذا 20 هي 120 ناقص 100 وكتعطينا 0.76 كيلو جول. كيلو جول هذه هي دلتا اش اي. نكملو نقلبو الصفحة أولا، ودابا دلتا اش جي من انتيغرال من 75 120 هي السي بي ديال شجي السي بي ديال اس سي اش 4 اس سي اش 4 غاز دي تي. هذه هي الطريقة باش تحسبهم كاملين، هي 35.3 10 ناقص 3 ف 120 ناقص 75 هي 45 45 هي 1.58 كيلو جول. ثم عندنا ديال دلتا اش جي حاول تأطروهم باش يكون الأمر باين جدا. واش 7 جي دلتا اش جي كا دلتا اش كا انتيغرال من 75 120 ديال السي بي ديال جي ديال اش دو غاز دي تي. إذا بالنسبة ل اش دو غاز فهو عنده 35.3 في قلنا كا عنده 27.8 27.8 في 10 ناقص 3 في 45 20 ناقص 75 اللي هي 1.25 1.25. يبقى دابا آخر واحد. بالنسبة لآخر واحد هو دلتا اش دلتا اش كا ال دلتا اش ال اللي هو انتيغرال 75 120 سي بي ديال سي اش 3 او اش ولكن يكون غاز ماشي ليكيد دي تي اللي هي نبداو بخمسة وربعين بعدا سي بي اش دو غاز 53.5 10 أس ناقص 3. إذا هي 53.5 10 أس ناقص 3 اللي هي 2.4 كيلو جول. 4 كيلو جول دلتا اش ال هنا دلتا اش كا. إذا حسب السيكل ديال هيس فاين دلتا اش 6 بحال داكشي اللي لقينا دابا في التالتة. دلتا اش 6 هو دلتا اش 5 زائد هاد الاخرين. نرجعو للسيكل. ها هو السيكل ديال هيس كما كتشوفوا معايا. اذا عندك هنايا في دلتا اش 5 وهنا عندك دلتا اش 6. دلتا اش 6 اللي بغينا نحسبوها، و بغينا نحسبو دلتا اش 6
وبقى لنا غير نديرو شي مسار موجب. مثلا نشوفو 13 غادية بحال هكا، نديرو موجب بحال هكا، ويمكن ليك دير العكس ومن يعجبك. اذا بالنسبه دوك اللي غادي في المنحى الموجب كيساويو هادوك اللي غادي في المنحى السالب، بمعنى دلتا اش ال زائد دلتا اش كا زائد دلتا اش 6 صافي، هادو اللي غاديين في منحى موجب كيساويو يساوي دلتا اش 5 زائد دلتا اش جي زائد دلتا اش جي، كاينه جي وكاينه جي زائد دلتا اش زائد دلتا اش اي. صافي، اذا هادشي غنكتب دابا، تابعوا معايا. غنقوم بالتحويل المباشر للجهه الاخرى من فين وقفنا. اذا دلتا اش 6 في دلتا اش 5 غنزيد عليها دوك الاولين هما دوك اللي لهاد الجهه، بادين بجي زائد اش جي اش ال بليس دو جي اش اي اي ماشي اي تبعها جي تبعها جي دلتا اش جي ثم ناقص دلتا اش كا ناقص دلتا اش ال، وصافي. اذا دلتا اش 6 غتعطينا مية ناقص 111 فاصلة 46 كيلو جول. اذا هنا نكون سالينا ان شاء الله، والى فيديو اخر ان شاء الله. وما تنساوش ديروا لايك الا عجبكم الفيديو، سبسكرايب في القناه باش ننشر لكم مزيد من الفيديوهات ديال الالتزامات. وطبعا هاد الاكزام فيه كنظن بلي انه شامل، فيه بزاف ديال الحوايج في الترموشيمي ديال اس ان. وطبعا هذه سلسله ديال الفيديو، يعني فيديو طويل كان في قائمه تشغيل خاصه سميتها اكزامان ترموشيمي. و طبعا ان شاء الله تلقاو في الصفحه ديالي على فيسبوك سميتها صفحه قناه عزيز الرسميه، ونحط لكم الرابط ديالها تحت الفيديو، وحتى الرابط ديال قائمه التشغيل تحت الفيديو ان شاء الله. ومتنساوش ديروا اشتراك في القناه باش يوصلكم مزيد من الفيديوهات من نشرهم ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.